السماء أتينا باليونان. الطائرات الحربية كيتقربوا من الطائرة البوينغ 737 اللي كتدور فوق المدينة وبلا توقف، وكيحاولوا يتواصلوا معها، ولكن مصدر منها احتشر. أكثر من 100 شخص على متن الطائرة وكل شيء فقد الوعي، وحتى واحد ما كيتحرك، وحتى شي واحد فيهم ما كيعمل شي رد الفعل. وحده من الطائرات الحربيه قربت لقمرة القياده، والقائد ديالها شاف شي واحد كيتحرك في قمرة القياده من غير قائد الطائره والمساعد ديالو اللي فاقدين الوعي. وهنا كل شيء بدا كيعتقد على انها شي عمليه اختطاف او شي عمل ارهابي، وما عرفوش شنو وقع لطاقم الطائره والمسافرين، وما عرفوش شكون اللي كيسوق الطياره، وما عرفوش شكون هذاك اللي ظهر فجاه كيتحرك في قمره القياده. هذا هو الموضوع ديال هذا النهار، قصه ديال الرحله 522، رحله سياحيه اللي انطلقت من العاصمه ديال قبرص نيقوسيا، كانت متجهه للعاصمه ديال اليونان اثينا. حادثه غريبه وقصه غامضه ومن اشهر الكوارث الجويه اللي وقعوا في العالم. وقبل ما نبداو بغيتكم كاملين تفاعلوا مع الفيديو، ضغط على زر الاشتراك وفعل الجرس باش يوصل لك الجديد ديالنا، بارطاجي مع الاصدقاء ديالك، جيم اذا عجبك الفيديو، واذا كان عندك شي اقتراح او شي تساؤل خليه في كومونتير. المهم تفاعل، لانه التفاعل ديالك كدعمني، وبالتفاعل ديالك كيقدر الجديد ديالنا يوصل لك على حساب القوانين الجديده ديال يوتيوب. فدابا يوتيوب ما بقاتش غير بالمشاهده فقط يمكن يوصلك الجديد ديالنا، لانه اذا غير تفرجتي وما تفاعلتيش يوتيوب كيعتبر باللي الفيديو ماشي مهم ليك، وما كيبقاوش يطلعوا لك الفيديوهات في النوتيفيكاسيون ولا في الاشعارات، وبالتالي ما كيوصلك الجديد ديالنا. فانت ما تخسر والو اذا تفاعلتي. وطبعا هادشي هذا كامل فضلا وليس امرا، يعني اذا بغيتي. ونرجعوا للموضوع ديالنا. الرحله 522 تابعه لشركه هيليوس القبرصيه، كان على متنها 115 راكب اضافه لطاقم الطائره. وكأي رحله قبل ما تنطلق الطاقم كيقوم باجراءات روتينيه، ومن بعد التاكد من كل شيء والابواب مغلقه وكل شيء بلاصتو، وحوالي الساعه 9 صباحا انطلقت الرحله من قبرص متجهه لليونان. من بعد مده من الطيران والوضع عادي، غينطلق جهاز الانذار ديال الاقلاع، واللي من المفروض ينطلق قبل من الاقلاع، قبل ما تقلع الطائره، واللي كيخبرهم باللي الطائره ما مستعداش للاقلاع. وهذا الشيء خلى القائد والمساعد ديالو في حيره، واول اجراء قاموا به علموا مكتب المراقبه، واللي حتى هما ما فهموا والو، وقالوا لهم راه ما يمكنش. نصف ساعه دازت على مغادره الطياره لقبرص، والطياره مازال في المسار ديالها وكطير فوق البحر الابيض المتوسط ومتجهه لاثينا، والطاقم ديالها مازال كيحاول يحل المشكل بمساعده المهندسين الارضيين. ولكن من بعد فتره قصيره الاتصال غيتقطع، ومركز المراقبه بقبرص ما غيبقى قادر يتلقى حتى شي استجابه من الطائره، وما غيبقى عارف عليها والو. الرحله من قبرص لليونان كتستغرق في العاده حوالي ساعه و30 دقيقه، ولكن دابا قازت اكثر من 2 السوايع، والطائره ظهرت في السماء ديال اثينا وكتدور فوق المدينه بلا توقف، فحال شي طائره كتستنى النوبه ديالها في الهبوط. وهنا السلطات اليونانيه غيدخلهم الشك، وغيسردوا 2 طائرات حربيه باش يتعاقبوا الطائره. الطائرات الحربيه حاولوا يتواصلوا مع الطائره، ولكن ما كانت حتى شي استجابه. واول حاجه شافوها ان الطاقم الطائره والمسافرين كل شيء فاقد الوعي، حتى واحد ما كيتحرك، وحتى واحد ما كيبدي شي رد فعل للطائرات الحربيه اللي جايزين من حداهم، وما كاين حتى شي حركه داخل الطائره. وحده من دوك الطائرات الحربيه قربت لقمره القياده، والقائد ديال ديك الطياره فجأة ظهر له شي واحد كيتحرك في قمرة القيادة وجلس في البلاصة ديال الطيار. كان عندهم امل انهم يتواصلوا معه، ولكن حتى هو ما كانت من عنده حتى شي استجابة. وعلى ارتفاع 10,000 متر وبشكل مفاجئ الطائرة انحرفت لليسار وبدات في السقوط. وبعد 3 ساعات تقريبا من اقلاع الطائرة، وحوالي الساعة 12 ظهرا، ارتطمت الطائرة هيليوس رقم 522 بالارض، وما نجا حتى شي واحد من الحادثة. مباشرة من بعد الحادثة المحققين حاولوا يعرفوا السبب ديال السقوط ديال الطائرة، وأول إجراء قاموا به بحثوا على الصندوق الأسود، ولسوء الحظ لقاوه خاوي من الداخل، ما جبروش فيه شريط التسجيل. وهذا الشيء زاد عقد الأمور، وأول خيط اللي تبعوه هو النتيجة ديال التشريح ديال الجثث.
واللي أكدت أن المسافرين كانوا عايشين لحظات ارتطام الطائرة بالأرض، أي أنهم ماتوا بسبب الارتطام، بسبب كسيدة، ماشي بسبب شي حاجة أخرى. في خلال التحقيق المحققين اكتشفوا بقايا عضوية في قمرة القيادة، ماشي ديال الطيار وماشي ديال المساعد ديالو، وإنما ديال واحد الشخص ثالث كان في قمرة القيادة. هاد الشخص هو المضيف ديال الطيران أندرياس برودرومو، واللي كان ضمن الرحلة في آخر لحظة، وهو اللي شافو قائد الطائرة الحربية كيتحرك في قمرة القيادة، وهو اللي كان كيسوق الطائرة أثناء السقوط ديالها. ولكن شنو كان كيعمل أندرياس برودرومو في قمرة القيادة؟ واش كان كيحاول ينقذ الطائرة ولا قادها متعمد نحو الأرض؟ من بعد أيام من وجود الصندوق الأسود ومن خلال البحث المتواصل في الحيطان، المحققين جبروا شريط التسجيل اللي كان في الصندوق الأسود، ومن خلاله اكتشفوا واحد الحاجة مهمة بزاف. نداء استغاثة، نداء استغاثة، نداء استغاثة. هيليوس للطيران، الرحلة رقم 522. جبروا في شريط التسجيل 5 النداءات استغاثة كتعود المضيف برودرومو، واللي ما سمع منها مركز المراقبة حتى شي واحد، أي أنه ماشي عمل إرهابي، وبرودرومو كان كيحاول ينقذ الطائرة. إضافة ل5 ديال النداءات ديال برودرومو اللي جبروا في شريط التسجيل، جبروا كذلك تقرير ديال مضيف آخر سميتو ديميتسيان كيقول أنه تفقد باب الخدمة الخلفي وجبرو ما مشدودش مزيان، لدرجة أنه كان قادر يمرر الأصابع ديال يدو من خلاله، وهذا الشيء خلى الضغط ينخفض في الطائرة، وبالتالي ينقص الأكسجين حيث كانوا في ارتفاع عالي بزاف والأكسجين فيه قليل بزاف. من بين الحطام المحققين جبروا لوحة التحكم في الضغط. لوحة التحكم في الضغط هي اللي كتوفر الهواء الكافي لجميع المسافرين على الطيارة على طول الرحلة، واللي مهم أنهم لقوها على الوضع اليدوي ماشي الوضع الآلي، أي أنه الهواء اللي كيخرج من الباب ما كانش كيتعوض. في مقصورات المسافرين الركاب باقي ما عارفينش أن الطائرة كتطير بالوضع الآلي، وأن القائد والمساعد ديالو فاقدين الوعي، وأن الأكسجين كينفد منهم والحياة ديالهم في خطر. الأقنعة قادرة تزود الركاب بالأكسجين لمدة 12 دقيقة فقط، وهذه المدة كافية باش الطيار يقود الطائرة لارتفاع منخفض اللي فيه الأكسجين، وهذا هو الإجراء اللي كيقوموا به الطيارين في حوادث انخفاض الضغط من هذا النوع. ولكن برودرومو ما شاف حتى شي رد فعل من الطيار، والأقنعة على ينفد منهم الأكسجين، وهنا دخلوا الشك واتصل بقمرة القيادة. كابتن ميرتن، أيها الكابتن. ولكن ما جاوبوا حتى شي واحد، وهنا قرر يمشي بيدو لقمرة القيادة ويعرف شنو كاين. هذا أمر ماشي سهل، خصو يزول قناعة الأكسجين ويمشي في الطائرة حتى لقمرة القيادة، والطائرة ما بقاش فيها الأكسجين. في كل صف كاين أقنعة ديال الأكسجين مخصصة للمسافرين، وكاين معهم واحد القناع زايد مخصص لطاقم الطائرة كيستعملوه المضيفين إلا كانت شي حاجة مستعجلة أو شي راكب خصو شي مساعدة. وباستغلال هاد الأقنعة ومن خلال واحد العملية كيسميها طاقم الطائرة بالتأرجح، برودرومو قدر يوصل لقمرة القيادة. طائرات البوينغ 737 كيحتويو على 4 ديال القنينات ديال الأكسجين احتياط، كل وحدة فيهم قادرة تزود الشخص ساعة بالأكسجين. استعملها برودرومو ومشى لقمرة القيادة، بقى كيدق وما فتحلو حتى شي واحد، ولحسن الحظ كان عارف الرقم السري واستعملو ودخل لقمرة القيادة. جبار قائد الطائرة طايح في الأرض والمساعد ديالو في بلاصتو، وبجوج بيهم فاقدين الوعي. برودرومو وجه نداء استغاثة وحاول ينعش قائد الطائرة وباقي الطاقم باستعمال ديك القنينات الأكسجين اللي جبر، وبقى على ديك الحال حتى وصلت الطائرة لسماء أثينا، والطيار الآلي حولها لحالة انتظار فوق مطار أثينا. برودرومو ما استسلمش وبقى على ديك الحال كيحاول ينعش طاقم الطائرة، ومنين شاف الأكسجين تسالى منه والوقود نفد من الطائرة حاول ينزل بالطائرة وينقذها.
أو على الأقل ينزل بها في شي مطار خاوي ما فيهش السكان. ومن العلو 10,000 متر برودرومو نزل بالطائرة، ومنين وصل لارتفاع 2000 متر شاف لأول مرة الطائرات الحربية. ولكن ديك الساعة كان الوقت فات والوقود انفد من الطائرة. كانت هذه هي القصة ديال الطائرة الشبح، الرحلة 522 السياحية، واللي انطلقت من العاصمة ديال قبرص نيقوسيا وكانت متجهة لعاصمة اليونان أثينا. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتلاقاو في فيديو جديد مع موضوع جديد. إذا عجبك الفيديو جيم وبارطاجي مع الأصدقاء ديالك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.